دولة الجهالة، ستم جهالة فما خارت عزائمنا من جهلكم لا ولا نامت مآقينا. رفضتم السمع للهادين عجرفة، هل استمعتم لصوت الحق والدين؟ دولتكم دولة الديدان ما فتئت تفتي بقتل البرايا في بوادينا، وقتل إنسان في شرع أمتنا أعظم من هدم بيت الله 70. قصدتم الغي يا أبناء جارية، أفسدتم بلدي صار الفنا فينا. إنا سررنا ورحنا ننشد الأمل مع الشباب الذي أحيا أمانينا، والثائر الحق للأوطان مكرمة علما وفهما به نغدو سلاطينا. لكن أشياعا من نسج أمتنا قد سار دربا بنصح من أعادينا، فما وجدنا سوى الحقد المقيت هوى، وما وجدنا سرورا في نوادينا. والحب أروع شيء حين نملكه، كنه الحياة به تصفو ليالينا. والحقد مأوى الشياطين فلا تأخذ به سلوكا، ببحر الدم يلقينا. يا دولة تحت أمر الظلم قائمة، الشعب ينعيك إذ صرت جثامينا. فليلعن التاريخ لصوص الحي دولتكم، ولتستجب دعاوينا. الرائد عبد العزيز الخضر. الله الله.